الله تبارك الرحمن. 25/5/1442 مفرق ريمة بردية قوية ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله. أسعد الله مساكم بكل خير. ما شاء الله هذا ما يحدث في حائل الآن بردية وسيول 25/5/1442. هذا على جنوب شعيب السلف. تمشي الدنيا كلها ما شاء الله. الأرض غدت بيضة ولها الحين ما شاء الله ما شاء الله. لحد الآن تساقط الشعيبي كله برد ما شاء الله. ما شاء الله يا السيول، ما شاء الله يا السيول، على حايل على ودي صب وبرد ما شاء الله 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 ما شاء الله. تصوير مسرح الحربي ما شاء الله ما شاء الله. الخيال واقف ويتجدد على حايل ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا شعيب مدر جبال لجا اليوم السبت 25/5/1442 ما شاء الله. العبارة وتلاحظون ضاكة بالسيف ما شاء الله. اللهم صيبا نافعا مباركا فيه الله يطرح البركة. ما شاء الله ما شاء الله. سيول وبرديات غرب الودي غرب حايل. اليوم 9 يناير 2021. تصوير مسرح الحربي ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. شعيب السلف موقع حايل. تصوير سعود الجعود ما شاء الله. اليوم السبت 25/5. شوفوا البرد على الكبوس لحد الآن تمطر مع برد لحد الآن. ما شاء الله اللهم صيبا نافعا. لحد الآن تمطر ثلج. ما شاء الله. اليوم 25/5/1442. هذا إهداء إلى قروب مناخ الجزيرة. بردية على حائل الآن والرعود ما تقف ما شاء الله. اللهم صيبا نافعا. مطرنا بفضل الله ورحمته. شوف السيول الوادي هنا يمشي على كبره. شوف البرد هنا الوادي هناك يمشي بشكل عجيب ما شاء الله. هذا صالح هذا شعيب السلف. شوفوا لكن مسكر اخي. شوف هذا شعيب السلف ما شاء الله الكريم ما شاء الله. هذا بردية الودي غرب حايل ما شاء الله. 25/5/1442 ما شاء الله.